ياك من بكري تحبوا تبردعوا الشعب. اروح نولو الكاسيطة شوية اللور. يا انت ما كنت تحكي كاع يديك شغل انا مقادرك وهنتيك وكاع كدا منه ما كاش artiste ويطلع معاهم à part انا. المفيد ما يهمش، هذه نقدر نبدلوها. صحيح شوية نحكيو. كاين عبادك دايرهم abonnés ما عندهم حتى علاقة بالدين، فاهم؟ عباد واش راهم يديروا الدين منه هما من وراك داير لهم abonnés. نقولوا شوية اللور. انت كنت تقول البشرى بن عياش نديروا les vidéos كيف كيف كش ما كان رانا en couple باش تبردعوا الناس وتحرشوا بهم باش نتوما يطلعوا لكم تفاعل وراكو عايشين بهم. وبلا مني غاسل المحتوى كان حبيبنا يدير عفسه باش انت تكوبييها. تسمى ما تجيش انت تدبر عليا انا واش ندير واش ما نديرش. ما كنتش راح نهضر عليك mais بصح كي شفتك باللي كنت تهضر بهذيك la haine زعما شغل انت تفهم الدنيا، زعما انت شغل فاهم نتايا. السلام عليكم. ونزيد لك صباح صباح انا درت live même pas 500 بنادم يشوف فيا، 400 ما لحقتش même pas 500. انا ما قدرتش نطلع ال live هذا تاعي، ما طلعش كيما هو. ومن بعد هذيك تقولوا لي انت طلعت له ال live. اين هو المنطق؟ انت ما على بالكش، انت ماشي قالوا لك هم يطلعوه عم بات لك هو يطلع له ال live 10,000. كاين والو. من ذاك العام عنده 2000 يشوفوه، وعلى بالك شحال عنده من هذوك ال2000؟ على بالك شحال كاين من ملحد عند الميهوب؟ bon نهضر لك عند من راني نطلع عند الميهوب. على بالك شحال كاين من ملحد؟ 90% كاع ملحدين. غير غلط برك روح طلع مع الميهوب تشوف les commentaires كاع يطيحوا لك، كاع ملحدين، كاع ما يقول لك ما كاش. بعد تجي تقولوا لي طلعت له ال live. واش من live طلعت له؟ هو معروف، وخليك من المعروفين قبل الميهوب. هالاند joueur معروف، كاين des joueurs عالميين ملحدين، ملحدين. هالاند ملحد، كيفاش انا بينت هذو الملحدين؟ وانا الحمد لله الناس اللي تعرفني مليح، الناس اللي تعرفني مليح على بالهم واش كاين واش ما كاش. وكيما قلتها ونعاود لها، طفل صغير عنده تساؤلات، كيسقسيك وليدك ولا طفل صغير ويقول لك مين جا ربي، كيفاش ربي، وين راهو، مشي تقول له ما تهدرش في هذا السجن. لا لا، وش بيك، عندنا اجوبه ونجاوبوه بالتي هي احسن قدام منا. اما الا قلت له لا لا ما تسالش هنا قدام منا، راه حيلقى من جهة واحدة اخرى واحد يقول له ما تكزيستيش هاد العفسة، هاد العفسة خرافه. يبالا هو عقله راح يتقبل كي يقولوا له واحد خرافه، وما يتقبلش نتايا ما هضرتش معاه. فهمت السي خونا؟ ما يخلعونيش انا الملحدين، نتوما خوافين خوافين، ما خليتوش même pas مجال تجاوبوا الناس، كوبيتوها كاع. ولو كان نبدا نحكي لك شحال كاين الالحاد راهم خايفين برك، هادو شوية اللي راهم يبانوا. والسلام عليكم. صح ويا الفاهم معايا صح، نزيد نروح نتبعك على حساب هواك. يا الفاهم كي درت انت فيديو ما قلتش دوك الناس اللي ما على بالهاش وتبعك انت دوك تروح تحوس تفهم واش راهو يدور وتدخل عند الملحدين ويشوفوا ال live تاعهم. هذه ما خممتش فيها. عباك انت علاش راك داير العباد abonnés؟ parce que خايفهم، ماشي parce que يعجبك المحتوى تاعهم. داير لهم abonnés parce que خايفهم، خايفهم يهضروا عليك. نتوما تيفيتي والعباد تولوا صحابهم، انت عدوك ديروا صاحبك باش ما يهضرش عليك، باش ما يحكيش عليك. انت واش درت؟ هضرت مع اللي انتيك معاك اللي jamais مقادرك، هضرت عليه. طب هاي نتشبكو، هاي نديرو شوية، عندنا شحال ما درناش فيديو، نديرو فيديو بكدا بلا ما على بالك، بلا ما حسبت لها. هادي يا خو الناس على بالها وعلى بالها، وتعرف الناس تحسب، وخليهم يحسبوا ويلقاو باللي انت اللي غلط.